اما هذا ما مرتبه روحه، اذا ما انت ليش تباوع له؟ وهي مو زينة، انت خو صير زين. هي شنو هي؟ هي راسلتني على الفيس، هي راسلتني، واذا راسلت اخوتي لا تراسل، لا تجاوب. انت ليش كيفت وركضت من راسك؟ بالنتيجة واحد يكون يحسب حساب الكل ذني يعني. شيخنا وانا احب هاي البنية، احب اروح اخطبها. شو احنا مضين عليك لو نريد نمنعك من حقك؟ تحب هالبنيه على العين وعلى الراس، ما عندي مشكلة. اخذ اهلك وروح اخطبها وتزوج. منو مانعك؟ يعني الا من الشباك، خو ادخل من الباب، ليش من الشباك؟ ليش من الشباك؟ روح من الباب. ما حد مضيق عليك، عيوني انت، ما حد مضيق عليك، بس يقول لك تعال من المكان الصحيح، لا تروح من المكان الغلط. هاي بس هاي.